حنا نتمنوا يعني بكل صراحة، نتمنوا الناس كما نقولوا حنا هذو المسؤولين هذا الاخر اللي بدلوهم ال changement هذه، ربما يغيروا كاش حاجة هذه اللي يعني تجيب نتيجة للبلاد. هذا هو ان شاء الله.